اهلا بيكم متابعينا الكرام، فيديو جديد لقاء يتجدد بحضراتكم. لقائنا اليومي النهاردة عندنا معلومة مهمة جدا، ليها علاقة بأحمد رضا المنتقل حديثا للنادي الأهلي من صفوف بتروجيت. خلينا نقول إن مبدئيا أحمد رضا هو ترشيح آه، لجنة التخطيط في الأهلي مع إدارة السكاوتنج في الأهلي. مفيش اختيار. كولر وافق. هو كولر أي صفقة محلية يا جماعة هو كان حاطط عليها بلوك. ده يعني ده بشكل عام، لكن مع الإصابات ومع قرار الإدارة وإن الإدارة مصممة على الصفقات المحلية وافق، ولذلك شفنا مصطفى العش ولعب معاه بشكل طبيعي يعني. لكن مثلا لما يرجع يحيى توت الله ويرجع اشرف داري ويرجع يكون ياسر ابراهيم سليم مع رامي ربيعه، مؤكد لو كل دول جاهزين كولر هيلعب بالمجموعه اللي هو كان معتمد عليها في الاول. احمد رضا كان ترشيح لجنه تخطيط واداره السكاوتنج في الاهلي. السكاوتنج مش بس بيشوفوا اللعيبه اللي بره، لا ده هم بيقدموا تقاريرهم عن اللعيبه المحليه كمان. وعلى فكره في لعيبه في الدرجه الثانيه تقدم تقاريرها للاهلي برضه، يعني مش هيكون غريب ان تلاقي لعيب من دوري المحترفين انتقل للاهلي، سواء بقى في فريق الشباب او زي مثلا مصطفى الدوكش اللي هو في ديلفي اللي هي اكاديميه الاهلي تقريبا يعني، او لعيب تاني يعني. خلينا بس نرجع لنقطه احمد رضا. احمد رضا كولر عادي وافق ان هو يكون موجود، لكن كولر ما اختاروش. الولد نزل التدريب مع كولر. كولر شايف ان هو محتاج ياخد وقت اكبر معاه، هو بيضمه لقائمة الماتشات، وارد يلعب في اي وقت، لكن مش هيلعب اساسي معاه، مش هيدخل اساسي معاه. لو نفتكر مروان عطية جه لعب على طول مع الاهلي. مروان عطية جه لعب على طول. كان اختيار، بيكون اختيار المدرب، اختيار كولر. الراجل يعني شايف ان هو ده اللعيب المناسب بالنسبة له. لكن احمد رضا مش كده. فاحمد رضا هياخد وقت عقبال ما يكون لاعب اساسي في الاهلي، والطريقه اللي كان بيلعب بيها بتروجيت اكيد مش هتكون هي الطريقه المناسبه لكولر. وجهه نظر كولر حاليا ان هو محتاج شغل. لعيب كويس لكن محتاج شغل كتير، محتاج يتدرب معاه كتير عشان يعرف طريقته، يزود حاجات موجوده فيه وفي طريقه لعبه. لكن فكرة ان هو يكون موجود، الناس كانت متخيلة ان هو هيجي هيلعب على طول مكان اكرم توفيق مثلا اللي هيمشي خلاص اخر الموسم، او هيكون موجود مكان احمد نبيل كوكا اللي مستواه متراجع برضه من بداية الموسم. لا، مع كولر مفيش الكلام دوت. كولر عنده تحفظات سلبية على بعض الامور في النواحي التكتيكية لاحمد رضا لاعب الاهلي الجديد. هو بيحاول يعالجها معاه في التدريبات، بياخده معاه في القايمة في نواقص طبعا فبياخده معاه في القايمة. ممكن جدا يلعب معاه في اي وقت، ممكن يبدأ ماتش ويخرج تاني يعني، بس مش هتلاقيه رجليه ثابتة في الملعب الا لما يعني النواقص اللي عنده اللي كولر شايفها. والمعلومة دي معلومة مؤكدة من جوه النادي الاهلي، من جوه الفريق الكرة تحديدا. مش هيلعب يعني يكون لعيب اساسي في الفريق الا لما يعالج النواقص اللي موجودة في شخصيته التكتيكية، يعني بمعنى اصح. ده كان فكرة عدم مشاركة احمد رضا في يعني غالبا هو دخل قائمة الاهلي في ماتشين بعد انتقاله. كان موجود في القائمة لكن ملعبش. وارد جدا يكون ظهوره خلال الفترة اللي جاية، لكن برضو على فترات، يعني الفترات بسيطة لشوط لدقايق. ممكن يبدأ ماتش ويخرج يعني بين الشوطين أو يلعب 60 دقيقة. مش هيلعب 90 دقيقة إلا لما يكون لعيب مناسب جدا لكولر واشتغل معاه كويس التدريبات، وكولر شايف ان هو مؤهل ان هو يشيل مسؤولية الأهلي في وسط الملعب. انتهى الفيديو بتاعنا، ما تنسوش تركم في القناة، وصباحكم مساءكم زي الفل.